جهنم طالع، جهنم طالع، راح اطقها. قشمر جبان، وين ضام نفسك؟ مسمي لي روحك ابو طلحة؟ اجوك بد الملحة، لك ريحتك عاطه من الجانب الايمن. سلم نفسك، فات الاوان، داعش انهزموا مثل النسوان، لك اليوم بالليفه والله. هي هاي حقوق الانسان تدوخت العالم بيها، لك جايب لي اسلحة محرمة دوليا، صار لي 3 سنين مسابح تجيب لي ليفه، هسه بس تدير علي مي اصير حامض شلغم هنا. ولك 3 سنين ما لايحك المي، شنو انت موبايل؟ سيدي الله يخليك، مو احنا عندنا اللي يسبح ينزلوه رتبه، والمناصب تتوزع حسب القمل، هسه انا ليش مدوخ روحي وياك؟ دخلنا طقها. وقف، ذب العبوه، ذب الليفه. لك بابا الشرف قزيزه والروح عزيزه، اذا طقها راح تموت وتموت العالم ما لهم ذنب، صير عاقل وفكها ترى تموت اذا طقها. خرب حظ العقاده، خرب حظ الدبل كفه. سيدي والله انا فقير، انا رجل الدجاجة ما احلها، بس تورطت سيدي، تورطت والله. انا بحياتي ما متعارك ولا طاب مركز، انا حتى بالتشجيع روح رياضية. بعد قل الرياضة حب وطاعة واحترام، والتدخين سبب رئيسي لامراض القلب والسرطان، وافضليه المرور لمن في الساحة. لك اذا انت هيك مؤدب وفقير جابك على التفجير. سيدي زوجتي صديقتها رادت تتزوج بالموصل، فقالت لي لازم نحضر عرسها، ورحت اخذتها بيوم اسود وتاريخ اكشر 6/6/2014، بعمري ما انساه والله. طبيت هناك وطبوا هذول القدرين، وانحصرت حسرة الجريدي، قالوا لي لو تنتمي للتنظيم لو انقص رقبتك. لك هو هذا عذر؟ اذا كل واحد من ورا مرته يصير بداعش، نص العراق هسه منتمي للتنظيم. لعد لو عندك وحده مثل فورموت. لك بابا ينقص من ابو بكر البغدادي. هسه ما علي انا ورا ما انتميت الصار. قالوا لي لازم تجاهد جهاد النكاح. انت؟ لا سيدي مو لهالدرجة، اقصد زوجوني وحده تروح فدوى الجنان، يعني وحده عندها الاحاديه سلاح شخصي، يوميا تفكها وتشدها وتسويها وتنظفها، تعمرني نرجيله بالهاون 160، تقعدني من النوم بصليه والله. هسه لو باقي على جنان هواي احسن لي، الى ان الله فرجها علي وجا سرايه بالتفخيخ. لك بابا تريد نصدق هذا حكيك؟ لك شنو قدامك؟ طواطه، ماعون ما زلاطه، ريحه ما شعواطه، لك تندل سوق الغزيل. ايه. لك كل يوم اقلبك ديك وهلسك، لك تندل بقلام. ايه. لك كل يوم اقلبك قلم مقطك، لك تندل ساحة عباس بن فرناس. ايه. لك كل يوم اخذك لهناك واطيرك. هم دقت هم دقت هم دقت. الو، استغفر الله جنان، استغفر الله جنان، خل اطقها دي، خل اطقها للجنان. تدرين ايش صار بيا من وراك؟ صرت بداعش، والنوب هسه التفجر روحي، وجو القوات الامنية راح يعتقلوني، يدعوا فيني بحالي. كان من وراك كرهت العيشة وكرهت اي شيء بي عيشه، كرهت الشيشة والتحشيشه والفيشه. جنان ليش تلقاها منك، من القوات الامنية، من هذولا؟ لو الله خالقني خطيب اليسا ولا هاي العيشة. يلا ولي. ايش معنى خطيب اليسا؟ يا اخي لا هو مرة لا هو رجال، ما ادري شنو. انا اليوم راح اقلب جلدك تركواز. عود ليش تركواز؟ لك بابا لا هو اخضر ولا هو زيتوني. باوع بابا، اذا المنطقة الخضراء تصير مفتوحة، واذا الحشيشه تصير مسموحة، واذا احمد حلمي مثل فيلم بوحه، هذا ما راح يفجر روحه. روحوا جيبوه، يلا روحوا.